الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياه الدنيا والاخره خير وابقى ان هذا لفي الصحف الاولى صحف ابراهيم وموسى قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله, الله أكبر سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. اللهم لك الحمد انت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد انت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد انت فاطر السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد انت الحق وقولك حق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنه حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعه اتيه لا ريب فيها وانك تبعث من في القبور اللهم لك اسلمنا وبك امنا وعليك توكلنا واليك حاكمنا وبك خاصمنا وعليك توكلنا واليك انبنا فاغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما انت اعلم به منا انت المقدم وانت المؤخر لا اله الا انت اللهم احفظنا بالاسلام قائمين واحفظنا بالاسلام قاعدين واحفظنا بالاسلام راقدين ولا تشمت بنا الاعداء ولا الحاسدين اللهم الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ما سالناك من خير فاعطنا وما لم نسالك فابتلِئنا وما قصرت عنه امالنا واعمالنا من خير الدنيا والاخره فبلغنا اللهم انا نسالك الثبات في الامر والعزيمه على الرشد ونسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك ونسالك شكر نعمتك وحسن عبادتك ونسالك قلبا سليما ولسانا صادقا ونسالك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب، اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وقلب لا يخشع، ونفس لا تشبع، ودعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر، ونعوذ بك من عذاب القبر، لا اله الا انت اللهم انا نعوذ بك من الفقر والذله والعيله والمسكنه والسمعه والرياء ونعوذ بك ان نظلم او نظلم اللهم انا نعوذ بعزتك لا اله الا انت ان تضلنا أنت الحي الذي لا يموت، أنت الحي الذي لا يموت والجن يل والجن والإنس يموتون، اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك، لا يملكها إلا أنت فإنه لا يملكها إلا أنت، اللهم كما حسنت خلقنا فحسن خلقنا. اللهم كما حسنت خلقنا فحسن خلقنا اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء، ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. يا رب العالمين، اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، واحم حوزة الدين. واجعل هذا البلد امنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم امنا في اوطاننا، واصلح ائمتنا وولاة امورنا، وأيد بالحق والتوفيق والتسديد إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفقه وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهما للبر والتقوى. وانصر بهما دينك واعلي بهما كلمتك يا ذا الجلال والاكرام اللهم كفر عنا اسوأ الذي عملناه واجزنا اجرنا باحسن ما كنا نعمل يا الله اللهم انا نسألك في هذه الليله المباركه وفي هذا المكان المبارك ان تعتقنا من النار اللهم اعتقنا من النار اللهم اجعلنا هذه الليله من الفائزين من الرابحين من المكرمين من المقربين من المعتقين من النار اللهم حرم وجوهنا على النار اللهم حرم اجسادنا على النار اللهم اكتب براءتنا من النار يا عزيز يا غفار اللهم ارحم جميع موتى المسلمين الذين محى التراب محاسن وجوههم اللهم انا ندعوك لهم ونتضرع اليك من اجلهم اللهم من كان منهم محسنا فزده كرامه وحبورا ومن كان منهم معذبا فابدل حزنه فرحا وسرورا وارحمنا برحمتك اذا صرنا الى ما صاروا اليه برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولمن اوصانا بدعاء الخير عم الجميع بالرحمه والرضوان وعاملنا واياهم باللطف والاحسان واجعل عاقبه امرنا يا مولانا عندك العفو والصفح والغفران والعتق من النيران سبحان ربنا رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الله اكبر،